فقرة جوع ببيتي الجديد. الدنيا بنص الليل وانا قررت اني اجرب ترند البرنجل مع الشوكولا. اسالوني ليش قررت اني اجرب الترند بنص الليل؟ لانه من الصبح عم بقنع ماما اني اصور هذا الترند وما عم ترضى، عم تقول لي شو هالترند الجلعصه، بس انا جوي واجوائي الجلعصه. اتحمس وصار عندي بيت تاني وراح اصور لكم فيه فيديوهات غير بيتي الاول، وهذا البيت مو بيتي، بيت ماما، بس انه انا رح استغل المطبخ وصير صور فيه على طول، فترقبوا الفيديوهات القادمة. okay يلا نشغل الغاز ونحط الدولة لتغلي مشان ندوب الشوكولا بالبخار. هيك دابت الشوكولا واخيرا. يلا هلا نسكبها فوق البرنجل. جبت حجم صغير مشان اذا ما طلعت طيبة يعني ما تروح على الفاضي. اكثر لحظة متحمس لها. بسم الله نسكب الشوكولا فوق البرنجل. اللمسات الاخيرة صارت جاهزة عنا، وهلا رح احطها بالبراد لمدة شي ساعة لحتى تجمد وارجع لكم. بعد نص ساعة بالبراد صارت جاهزة. نشوف كيف بدنا نطلعها. شكلها ما حتطلع غير لشق الكرتونه كلها. الله، فيقت الدنيا. هذا هو الشكل النهائي. الشوكولا اكثر شيء بالنص، انا ما انتبهت، كان لازم كتر اكثر. قسمتها بالنص وهيك صارت عنا جاهزة. بسم الله. يعني كنت متوقع انها تطلع طيبة يعني، بس مو كثير توقعتها تطلع طعمها زي الجلعصه، بس لا عن جد طيبة والله. تابعوني، حطوا لي like لنجرب التخبيصات مع بعض بالايام الجاية. وبس رايح كمل تنظيف المطبخ قبل ما تفيق ماما.